قاموا شافوه للترين مشي. ليش عم تضحك؟ ما خلصت؟ لا. كملي كملي عم اسمع. قام بعدين قرروا يوقفوه للترين، اجى اول واحد لبطوا لبطه قامت انكسرت اجره. الله يلعن شيطانك، موتيني ضحك موتيني ضحك، ولك شو هالنكته؟ اما خلصت؟ ما خلصت؟ فولا قدام يعني؟ كملي كملي حياتي انت. قام الثاني ضربه بوكس قامت انكسرت ايده. العمى العمى ما احلاها، العمى بعيون عيون شيطانك على هالاسلوب ما احلاه بالنكات. اما خلصت؟ ليش عم تضحك؟ ما خلصت؟ كملي لكن كملي، عم بسمعك كملي. قام الثالث نط على الترين وكمشوا من داخونته هيك، قام الترين طوط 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 طوط، قام قال له الثالث ما بتركك لحتى تموت. خلصة. موتيني من الضحك، الله يجوزك يا هالنكتة، الله يجوزك يا هالنكتة، خواطري العمى خواطري ما عاد فيني. العمى مين حاكي لك اياها من هالنكتة؟ العمى بتجنن، مينو مينو اللي حاكي لك اياها مينو؟ ما بتذكر، هيك وقت اللي كنت بالمدرسة. وقت اللي كنت بالمدرسة ما العمى دموعي، لحظة لحظة دموعي نزلوا من الضحك. جودة. عيونه. أنا حبلة شيء؟ ما بعرف، أنا ما حاسس بشيء، أنت حاسة بشيء؟ يعني ليش عم تسأليني إذا حبلة؟ ولا أنا حاسة بشيء، بس يعني لأنه أنت هيك ما عم تخليني أشتغل، افتكرت حالي حبلة. لا بتزعليني منك ها؟ ولك أنا لأني بحبك ما عم خليك تشتغلي، ما لأنك حبلة. الله يسامحك، فكرت حالي حبلة. جودة، أنا ما بدي إياك لا تشتغل ولا تتعب حالك، أنا رضيانة فيك هيك، كنت بتحبني ولا ما بتحبني؟ لا ولك ديبة، ولك أنا بدي إياكي بس.